يحن إليها من يفارقها ويحمل العيش فيها من يدانيها ميساء طيبة الأنفاس والميساء لما تمطر الدنيا تطلع منها رائحة طيبة من زهورها ميساء طيبة الأنفاس ضاحكة تكاد تهتز عجبا من نواحيها تشق دجة أنوار الرياض بها مثل صفيحتي مسقول حواشيها هذا الكورنيش أخويا مثل صفيحتي مسقول حواشيها لا أملك الصبر إن نأيت عنها ولو عوضت من ظلها الدنيا وما فيها والسلام عليكم.